كمية جبل من النعالات توفرت عندي، الصياغة مالته كلش حلو، نعال مطلي مي ذهب، كمية كلش حلوة توفرت عندي، اللي هواي طلب عليه، اكثرية البنات يلبسنه على النفس وعلى الحسد. هذا النعال مشذر بالشذر الازرق الفيروزي حتى يبعد عنك النفس والحسد، وفي شذر اسود، والنعال الحجم مالته كبير ترى، حتى مبين وبارز من بعيد من تلبسينه هذا النعال. شوفي الموديل مالته، شوفي الصياغة مالته، وبسعر كلش مناسب. اذا تردينه ويا زنجيل 5000 دينار، اذا تردينه بس هو المقطع ب 3000 دينار هذا المقطع النعال. وعندي الموديل الثاني، هذا النعال الانعم من عنده، الصياغة مالته كلش حلو، يجي بيها لون عين السمائي والنيلي وكله ذهبي وشذر ابيض. هذا الحجم مالته وسط، يا نعال يعجبكم تقدرون تاخذونه انتم وتلبسونه. وهذا النعال ابو الاصبع وهذا اكبر بعد، اسعار كلش مناسبة. اذا ويا زنجيل 5000، هذا مطلي مي ذهب، النوعية الزينة اللي ضد التحسس هذا. اذا تبين بس المقطع ب 3000 دينار. اذا حابة تحجزين هاي النعالات تواصليني على الواتساب، رقم موجود بال bio، راسلوني على التيك توك، على الانستغرام، اسم الانستغرام موجود بال bio. متوفرات عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء. عندي هشام هاي النعالات.